إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إياد ولد خويا مات. إياد ولد خويا مات. إياد ولد خويا ضربوا الضوء. ضربوا الضوء في الحومة. ضربوا الضوء في ال poteau نتاع الإنارة. في عمود الكهرباء نتاع البلدية. إياد ولد خويا ضربوا الضوء. إياد ولد خويا بعد شتاء نتاع البارح في الليل. قريب 10 متاع الليل ضربوا الضوء، حتى صاحبه اللي معاه ما نجمش يفارعه، حتى اللي خلطوا قدموا اسعافات اوليه ما صار شيء. اهمال شبكه كهرباء مخدومه على الهامش، امكانيات بسيطه متاع البلديات داخل الجمهوريه. ولد خويا مات في حومته قريب لدارهم. ولد خويا شباب، ولد خويا ملاك، ملاك كل الناس تعرفه، تربي تربي ياسر ياسر ياسر. صحيح اللي يحبوا ربي يصير، صحيح قضاء وقدر، صحيح لازم نمنوا بالقدر، لكن ولد خويا، ولد خويا، ولد خويا بالنسبة لي أنا عندي ست أخوة، احنا سبع أخوة، زوز بنات، تسعة جملة. ولد خويا ذاك نوارة، هذاك في العيد يجي، ذاك في العيد يجيني 7، 7:30، 8 في العيد يسوني الباب، نخرج نلقاه. أنا عمو الكبير ولد عسل الدنيا يصلي، باين كانوا مغادر، باين كانوا باش يغادرنا. عنده مدة يعمل في إشارات متاع مغادرة، عنده مدة تحس بيه، حتى كان ظل يغافل يجيني من تالي يا عمي. خويا في حالة، خويا حسين، خويا حسين استر ربي، هو معاه البارح في الحمامات، خاطر خويا عنده خدمة في الحمامات، وخرج وقال له بابا نمشيو ياسمين الحمامات نتفرجوا على البحر شوية، ما يحب شيء، لكن لي شيء لا شيء خرج مع ابوه. فكر خويا في بابا، ولا خويا يبكي على بابا، قال له زعما انا يا بابا نعيش ونبقى معاك، ما مغادر ما عمل شيء. ولد خويا لمس ال poteau في الحومة قريب للدار. ولد خويا لازم ثم مسؤولية، لازم كل جهة، ما نحبش نرمي حتى اتهام، وما جاوا عاينوا STEG بلدية، لازم كل جهة تتحمل مسؤوليتها، لازم كل حد يتحمل مسؤوليته. مش ماشي فيه، مانيش ماشي في المادة، ابوه لاباس والحمد لله، وعنده الحمد لله، عنده متاع ربي مش متاع الدنيا. اما متاع الدنيا اللي هو ولدك ولا بنتك كي يموت لك هكا في غلطة، في حاجة اللي هي فيها عطب معين، هني المشكلة الكبيرة. مانيش نتكلم، راني لا نتكلم، لازم كل إنسان يتحمل مسؤوليته، لازم كل صاحب خلل يتحمل مسؤولية، لازم كل جهة سوى STEG سوى البلدية. احنا ما عندنا حتى ردة فعل متاع همجية. احنا كنا في المستشفى للساعة 1 الصبح، حتى النيابة العمومية خلي يروحوا، وغدوة 8:30 التشريح يحضر التقرير ويجيو ياخذوا الأوراق. خذينا الأوراق، ما نجمش ناقف، أنا ما نجمش ناقف الأوراق في المنطقة، زال باش نرجعوهم لسيد وكيل الجمهورية الأوراق باش ناخذوا المضمون وناخذوا الإذن بالدفن. جنازة على فكرة، جنازة بعد الظهر إن شاء الله في مقبرة زريبة حمام زغوان، جنازة بعد الظهر، بعد الظهر. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. الله لا يغير عليكم، الله لا يشوي لكم كبدة لا في ولد ولا في بنية، الله لا يشوي لكم كبدة لا يغير عليكم يا رب، يا رب. إنا لله وإنا إليه راجعون. الله يرحمك يا اياد، يراك عصفور الجنة يا بابا، 13 سنة واش، الله يراك عصفور الجنة يا بابا، الله يرحمك يا اياد يا ولد خويا.